للتحكم بإظهار نافذة فتح ملف وحفظ باسم واختيار مجلد، يوجد سطر برمجي نستطيع من خلاله أن نتحكم بهذا الأمر. هذا السطر هو هنا. عندما نضع السطر يقول ديالوج Application File Dialog، نعطيه قوس كبير لوحده يعطينا الخيارات الأربعة: الخيار الأول أو الخيار الثاني أو الخيار الثالث أو الخيار الرابع. هنا نستطيع أن نختار الفايل، هنا نستطيع أن نختار مجلد، هنا نستطيع أن نختار Open، هنا نستطيع أن نختار حفظ باسم. فإذا نحن الآن سوف نختار الخيار الأول. وفي البرمجة الثانية يوجد الخيار الثاني. وفي البرمجة الثالثة نختار الخيار الأول الذي خاص بالفايل. لنعطي تنفيذ ولنرى ما هي أهمية هذا الملف. إنه يعرض لدينا اختيار الملف. اختيار الملف نرى أنه اختيار ملف. هنا اختيار مجلد في البرمجة الثانية. البرمجة الأولى اختيار ملف، نحدد نحن أننا على سطح المكتب يوجد لدينا مجلد، سوف نختار ملف. عندما نحدد عدة ملفات تنتقل بنا البرمجة إلى أن تعطي رسالة أن الملف المحدد موقعه كذا واسمه كذا. لنلاحظ حدد أنه حدد الملف الأول، أوكي، الملف الثاني. فإذا يوجد حلقة فور هي التي تبحث وتعطينا نتائج الملفات المحددة. تنتهي البرمجة. فإذا البرمجة الأولى تقول أننا نستطيع أن نحدد الملف عن طريق متغير له خصائص الملف، فتح نموذج الفتح، وثم متغير آخر يأخذ قيمة عشوائية. نعطيه أمر لكي يذهب ويعرض ديالوج لكن لفتح ملف. الآن نحن نعرض ديالوج لفتح ملف. نصه نعطيه تغيير هو اختيار ملف. وهنا تقول إذا تم اختيار، إذا الديالوج كان يوجد فيه قائمة، فإذا تم الاختيار نقع في حلقة تقول جميع الملفات التي تم اختيارها، جميع الملفات تم اختيار، أعرض لي الاسم ثم الملف الثاني والملف الثالث. وإذا لم يختار إذا لم تنفذ يعرض هذه الرسالة تعرض أنه لم يحدد أي ملف. وفي الأخير نلغي الذاكرة الخاصة بالإظهار النموذج. هذا هو الفكرة الأولى للإظهار. الفكرة الثانية لإظهار النافذة لنرى التنفيذ أنه حدد المجلد. فإذا هذا هو العنوان الذي حددناه، نفس البرمجة السابقة، لكن هنا تم تغيير أو اختيار الخيار الثاني، حدد المجلد. نحن لدينا على MDR على سطح المكتب هذا المجلد، فإذا تم تحديد المجلد فأعطانا المسار الخاص بهذا المجلد. حدد المجلد، نرى البرمجة أنه يوجد متغير ويوجد أمر لفتح النموذج، وثم هنا يعطينا أمر أين سوف تكون تنفيذ النافذة. عندما سوف تفتح سوف تعطي هذا المجال، ويقول إذا تم التحديد أو إذا كان التحديد يساوي الصفر فإذا تعرض هذه الرسالة. إذا التحديد لم يساوي الصفر فإذا يعطي خاصية الخيار الأول. إذا عندما نحدد عدة خيارات لا تعطى الخيارات مثل المثال السابق كلها،
لكن تعطي الخيار الأول الذي هو مسار هذا المجلد وتنتهي البرمجة. إنها البرمجة الثانية. البرمجة الثالثة التي هي خاصة بعملية الفتح، نفس النموذج نفس البرمجة، لكن يطلب عملية فتح ملف. عندما نطلب فتح ملف من هنا نرى أن الملف قد فتح رقم 1، لكن الذي لم ننتبه عليه أنه عندما نطلب هنا يوجد إكسل واي تكست، فإذا إنها موجودة هنا، هذا نص لكن يقابل هذا الامتداد، فإذا إنه يعرض لدينا الملفات الإكسل الحديثة مع الملفات النصية، فإذا نستطيع أن نتحكم بما سوف يعرضه في نافذة فايل. طبعا يتم مسح البيانات القديمة ويتم تغيير النص هنا ويتم اختيار الخيار الثاني من عملية الإدخال ويعرض ويتم التنفيذ. فإذا البرمجة سهلة، أننا سوف نفتح الملف في الإكسل. النموذج أول النموذج ثاني كان يعطينا مساره امتداد هذا الملف، أما هنا يتم التنفيذ. أما البرمجة الأخيرة لنلاحظ أنها عبارة عن عملية تحديد وحفظ الفايل الذي تريد أن تحفظه. إنه هنا تم فتح ملف إكسل جديد، فإذا نحن الآن نعمل في بوك 3. البرمجة موجودة في بوك 3، وهذا البوك 3 يطلب حفظه. إذا أردنا أن نحفظه على سطح المكتب بMDR بهذا الاسم. هلا الخيار هو أنهم مختارين الخيار رقم 16، هذا هو الخيار 16 من الاختيارات، نحن نستطيع أن نغيره ونضعه خيار إكسل. فإذا غيرنا الخيار وكتبنا رقم 444 نلاحظ أنه تم حفظ الملف. فإذا الواجهة الأخيرة هي لتم حفظ الملف. إن هذا الملف يعالج السطر الأول أنه يأخذ من A1 ما يحدد ويطلب فتح الملف وينسخه ويذهب إلى ملف جديد ويلصق المحتويات، وهذه المحتويات تطلب بعملية حفظ باسم. فإذا هذا هو نافذة حفظ باسم ويتم عن طريق يختار الخانة 16 لتنفيذ هذا. إذا لم يتم تحديد هذا الملف يعرض رسالة لم يحدد أي ملف. شكرا لمتابعتكم. الدرس كان اليوم مقسم إلى 4 أقسام: عملية فتح ملف، حفظ ملف، تحديد مجلد، مسار ملف. نشكر متابعتكم، نلتقي في درس جديد. أرجو أن تتابعوا هذا الدرس جيدا لأنه فيه معلومات مهمة ومفيدة.